سلام، انا راح ندير هاد ال gommage في وجهي ومن بعد كي نابليكيه نزيد نابليكي هاد الماسك ونخليهم ينشفوا. donc حبيت نفكركم بلي دائما ما تنساوش تتهلاو في وجهكم، ما تلتاوش غير بالكوزينه الكوزينة الكوزينة. كي يكون عندك الوقت ولا راح تغسلي الماعن ولا ديري ال gommage تاعك وديري الماسك تاعك، خليهم ينشفوا في وجهك وانت راكي تخدمي في شغلك ولا اي حاجة تكوني راح ديريها. donc ما تنساوش تتهلاو في روحكم كيما راكم تتهلاو في الطياب. انا دائما نهضر الفراش الدار كلش بهذا désodorisant اللي خدمته، شاركت معكم الوصفة، يريح بزاف شباب وغير تدخلوا للدار تلقيكم الريحة و يشد super bien في الفراش، في الحوايج، في الارض. تقدروا تاني تسيقوا به. انا نمسح به الغبرة، زيدت له شوية امير لداخل في قرعه واحدة اخرى، ونمسح به تاني الغبرة. donc الدار كامل تريح ريحه واحدة. donc ننصحكم به. نخلي لكم نعاود نحط لكم ال lien تاع la vidéo كيفاش خدمته. السلام عليكم، خرجت قضيان كان خاصني، شريت هذا المقرون باش ندير une salade تاع المقارون. هادو شريت ال champignons، شريت ال thon، شريت كومونبير. هذا الكومونبير يدير 16000، بزاف بنين ومليح. ناولي كيتباع في ال supérette تاع كلش باطل. الكومونبير كامل اللي يدير من 20000 الفوق، غير هذا اللي يدير 16000. وشريت اومو، شريت بطاطا. البطاطا راهي 7500 الكيلو. شريت هذه باش ندير la purée باش نواسيها بها. راجلي ما ياكلهاش مواسيه بال bras mixeur، يحبها هكايا مهروسه مليح. donc شريت 15000 هذاك. وشريت كرافس باش ندير la soupe. اليوم حبيت ندير la soupe، ما حبيتش ندير شوربة. عندي هذا لاتاي، donc نفرغو هنا. ندير فيها هادي la boîte تاع champignons، مبقاش فيها بزاف. نعطي هادو champignons نحيه باش نستعملو اليوم. هذيك غسلت la boîte تاعي، ندير champignons بالماء تاعو هكا باش ما يفسدليش. voilà donc نخليها هكاك واحد 2 jours هكايا، ومن بعد نبدلو الماء تاعو، نديرلو شوية ماء normal، نزيدلو شوية خل ونخبيه يشد لي شحال نحب. donc هادو ما نخليهم باش نبدا ندير la soupe. donc هنا باش نديرو la soupe، قطعه courgette، زروديه، بطاطا وبصل وكرافس bien sûr وزيت زيتون. نخليهم يتقلاو مليح، نزيد لهم توم parce que انا عندي توم مرحي، نزيد لهم التوم. après كي يتحمسوا très très bien، نخليهم يتحمسوا حتى يدبالوا كامل، نمرقهم بالماء. نمرقهم بالماء سخون. OK وهنايا راني دايرة البطاطا تغلي باش ندير la purée مع المرقاز. la sauce tomate، هاي ليك la sauce tomate تاعي كيفاش تحمست هنا. هذاك ال bol اللي خلطت فيه درت له الماء، نضيف له الماء، نخليها تغلي شوية ونطفيها. و c'est bon، راهي واجدة. باش نديرو la salade تاع المقارون، donc درت الماء ودرت الملح ودرت الزيت، وعندي هذا الفنجان الصغيور تاع المقارون، donc نديرهم لداخل parce que ما راناش فيه بزاف، خليهم يغلو هكا، راهم يغلو. وال garniture درت fromage râpé، درت كومونبير، درت maïs، درت thon، درت زيتون كحل، درت معدنوس وبصل، شوية بصل، زيت زيتون، ومغرفه كبيرة تاع زبدة. غير يغلي المقارون نديرهم هنايا، ما حبيتش نغليه بكري باش يقعد لي سخون، ونحبو سخون، ونخلطهم مليح. اللي يحب يزيد les épices يزيد les épices، زيدو فلفل كحل وكمون، هذا ما كان. donc هكا كي يغلي المقارون تولي السلطة تاعنا واجدة. دوكا ندوزو la soupe. donc هاي لي كمون مغلات، نزيد لها شوية تاع crème fraîche و fromage، زوج حبات تاع fromage portion، نواسي نحيهم بال bras mixeur ونعاود نولي ليكم. donc هامليك درت la crème fraîche ودرت ال fromage، دوكا نبدا نميكسي. شوفوا la texture تاعو كيفاش تجي ثقيلة، يجي بزاف بزاف بنين. سيو ب la crème fraîche وال fromage ما راحش تندمو. Donc je sais pas est-ce que كاين منكم اللي طيبو هكا ولا لا لا، mais انايا نحبو ب la crème fraîche ونحبو بال fromage، يزيد فيه البنه très très bien. اللي راهو حاب la recette تاع البيتزا كيفاش درتها، ce soit la pâte لا la sauce tomate، ولا كاين vidéo spécial درته لكم على la pâte كيفاش تجي وشحال تجي خفيفة وشحال تجي بنينه، تخليه لكم لتحت، نحط لكم le lien تاعو، ادخلوا شوفوها وسيوها، ما راحش تندموا عليها وما راحش تزيدوا ديروا اي بيتزا واحدة اخرى à part هادية. هاي ليك مورما توصل المقارون، دوك نخلطهم كامل كيف كيف. Voilà، نحطوها كامل assiette. Même هادية راهو جاي الصيف، في الصيف هكا تنتكل باردة. دوكا ندوزو نوجدو la purée. Donc عندي زوج حبات تاع فروماج، voilà، نزيدو شوية تاع زبدة، فوتو بشوية من بعد نزيد. نجيبو هذه اللي نسويها، نبدلها برك ايوا. شوية تاع voilà، شوية تاع la crème fraîche. يا فرحه، خلعتيني. يا بوسي.